السلام عليكم، تحياتي لكم خواتي العزاز، ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناة أحداث وحقائق. عرفتوه هذا الأردني اللي خرج في فيديو دافع على فوبيا، دافع على حفصة، المهم ورد على ماني ترونتيا وقال له نجي نقعد قدام دارك، وشاد ال passeport في يده ويهدد فيه، ومازال ما حبش يحشم خواتي العزاز. ويوصف الجزائريين باللي حنا نحقروا. اسمعني مليح، احنا ما نحقروش، خاصة البراني. احنا شعب مضياف، شعب عاطفي، احنا البراني نستحفظوا به بكل صراحة. هذه في الولايات الجزائرية 69 ولاية، هذه هي العقلية. مين انت راك حاب تركب الموجة ومازال تهضر في نفس الكلام، passeport ما على باليش شكون عطاك ال passeport. انا ما فهمتش est-ce que انت يا جزائري ولا اردني ويماك جزائري، هذه اللي ما فهمتش. وما فهمتش شكون وراك. هذا ممكن والله اعلم يكون وراه شخص عنده نفوذ في الحكومة الجزائرية، وانا مسؤول على كلامي. الا كاين شخص راهو يحرض فيك وعنده نفوذ، نقول له انت يا رخيص. هذا الشخص نقول له انت يا رخيص وانت خاين، راك تحرض في البرانيه على ولاد بلادك. خوتي العزاز، انا كي نقول لك خويا العزيز حط like وحط اشتراك وحط تعليق، مانيش نحوس على les vues ولا نحوس نطلع القناة، انا نحوس نمرر رسالة، لانه هذا البرانيه قريب ياكلونا في بلادنا. انا كي نقول كيما هاك مانيش نحاوز فيهم، ولا كي يجي براني ويعيش هنايا ويشد قدره عنده يعيش على روحه، mais اللي يتطاول ويتجاوز الخطوط الحمراء لازم يتعاقب. نسمعوه خوتي العزاز وش يقول. Les Algériens قاع يسمعوا، les Algériens قاع يفهموا. اول اشي تحيا الجزائر، بلادي وبلاد جدودي في الجزائر، ربي يرحم جدودي وربي يرحم قاع الشهداء. اول اشي هذا اللي اسمه ناني انا ما بعرفه وما بيعرفني، لحاله طلع سبني، طيح سب الاردن، سب الشعب الاردني. راجل فيكم ما طلع قال له انت وعلاش وحدك طلعت سبيت الاردن، سبيت الشعب الاردني. نجي على واحد منكم نسب. اولا ناني رد عليك، لانه نتايا الناس اللي دافعت عليهم كيما فوبيا وحفصة ما يمثلوناش، راك فاهم؟ سما انت راك حابة تمرر رسالة غير مباشرة للشعب الجزائري بانه هذا الناس راهم مؤثرين وكذا وما على باليش. حنا هذا الناس ما يمثلوناش، انا شخصيا هذا الناس انا ما نحبهمش، راك فاهم؟ هذا الناس انا ما نحبهمش. على هذه ناني ترونتيا رد ولاية يما من 69 ولاية نسب ونسب ولاية يما راح يسكت. طلعت رديت عليك كي طلعت انت سبيت وهدرت لي في حاجة في الجزائر و passeport ابا عن جدا، ابا عن جدا، باه تجي انت تقول لي هيك وهيك. طلعت قلت لك من حقي انا. ومن بعد هاك عندك passeport ابا عن جد، هاك عندك passeport راح تخلعنا، ولا عندك passeport جزائري راح تركب علينا هكذا. عندك passeport جزائري سما راح دير كراعك، هذه هي. هاك انا فهم انايا. جايب لنا هذاك ال passeport وكي شغل راك تهدد فينا وما على باليش وراح تزاحمنا وما على باليش. ياو ريح عاقل، اسمع ريح عاقل، واي شخص راهو موراك لازم يتعاقب. نجي نقعد قدام دارك انت ما تقدر تطلع تتكلم معي، تمنعني داير لي الوشم من هنا. بلاد جدودي ربي يرحمهم. نتحداك ارباح للجزائر وروح قعد له قدام دارو. هذا ناني انا اللي ما نعرفوش هكا في الواقع. نتحداك روح قعد له قدام دارو، ونتحداك انك تجي هنا للشرق الجزائري وروح اقعد لي قدام داري وتشوف واش يصرى. تجي انت راجل فيكم قاع ولا تراهو مشاكو في الحقرة نتاعو قاع، parce que اللي يحقر ما على بالوش باللي راهو كاين اللي يخلص، كاين اللي يخلص اليوم غدوة والله لا كاين، ربي كاين. فانتوما واحد منكم ما انا ما نقبل واحد يجي يسب الجزائر، واحد ايه يسمع مليح ما حقركش. شوف ما حقركش، انا واش نعرف في الحقره هذه؟ كي يحكمك هكا قدامه زعما ويقريسيك ولا يضربك ثم تتسمى حقره. ولو كان يدير معاك هذه العفسة الشعب الجزائري الله اعلم الشعب الجزائري كامل يتضامن معاك، لانه حنا ماناش حقارين. ما حقركش رد عليك، ولا دركا راك تلعب في دور الضحية، ولا راك دركا راح تمثل وتلعب دور الضحية باللي راك محقور وما على باليش. ها وزن كلامك قبل ما تهضر، وزن كلامك، عرف واش يخرج من فمك. يجيش يسب الدولة الجزائرية قاع تطلعوا قاع تهدروا. صح أنا واحد منكم ما يقبل واحد يجي، أنا نجي على واحد منكم نقول له الولاية كذا ما تقدرش أنت تدير، ما تقدرش ترود، جيت هذا راح تطلع تقول والله نجي ونروح وما تقدرش تتكلم. صح قاع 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 مشاكم في الحقرة نتاعو، قاع كسب إثمكم في الحقرة نتاعكم. كل واحد فيكم على باله في الموضوع، ما على باله في والو، طلع يهدر ويطيح ويكلاشي ويقول ويقول. وبس عشان مشاهدات، بس عشان يكتبوا له زعيم les hommes. ماناش نحوسوا على المشاهدات، كون جينا نحوسوا على المشاهدات كاين محتويات تافهة تجيب المشاهدات، راك فاهم؟ حنا هنا كجزائريين رانا ندافعوا على بلادنا ورانا نردوا على اي شخص يحاول الاساءة للجزائر ولا للشعب الجزائري. نتمنى ان شاء الله الرسالة تكون وصلت ليك ووصلت للجزائريين. خاوتي العزاز، الدعم للقناة، like، اشتراك، تعليق، partage، وشكرا. ما يعطيك الصحة هكا وشوية مشاهدات، شوية تفاعل، شو علاش راك تخلصها؟ راك تخلصها غالية، أقسم بالله لا راك تخلصها غالية. بس للأسف قاع راهو جركم معاه، قاع راهو جركم معاه في الحقرة برك. أنا ما على بالي والله، لا بي لا على بالي باللي راهم مشاو معاه، والله ما على بالي، أقسم بالله العظيم راني à l'aise و bien ومريقة وأموري طيبة. تحيا الدولة الجزائرية، تروح للدولة الجزائرية تقول لهم هكا وهكا وهكا وهكا، راح يقول لك يا أخو بلاد وما تقدرش، passeport ربا عن جدا، كيفك كيف، وممكن هو أحسن منك خير منك، انت حقار تادر وتدير، طلعت تسب وحدك وحدك وطلعت تطيح وحدك وحدك. للأسف برك أنا نقول والله ما نهدر عنه، أقسم بالله نهدر برك عن الحقارين اللي ما على بالوش بربه، ما على باله بوالو، ما على بالوش بالموضوع، طلع يحقر، طلع يطيح، طلع يسب. حطها في بالك باللي راني نقول لك، إن شاء الله يا ربي في صحتك. وتحيا الجزائر، ربي يرحم الشهداء، تحيا الدولة الجزائرية، تحيا أولاد بلادي الرجال، تحيا بنات الفاميليا قاع، تحيا أحبابي وين ما كانوا. السلام عليكم.